ممكن حكاية انت تحكيها قدام واحد وتكسر قلبه، عند رب العالمين هاي شو تسوي؟ تكسر ظهرك. ممكن هي صغيرة، قاعدة بسيطة، قاعدة قاعدين احنا وذمه وفلان ما دافعت عنه، الله يقولك تعال ليش ما دافعت عن اخوك؟ مو هذا كسروا بيه قدامك، انت سويت التهيت، سويت روحك مكنك، كسروا اخوك قدام، ما لي دخل، خاف احكي وخاف شني، خاف هم يقولون هذا هيك، ده خلي اسكت. رب العالمين شني يقول لك تعال، مو هذا كسروه قدامك، انت موقفك ايش كان؟ ممكن اشياء بسيطة، ممكن فد شني، فد ولد شاب متدين خوش ولد جاي يخطب له وحده، اجوا سالوني، ما اعرف انا الولد، اعرف ما اعرف عنه شيء مو زين، ما مدحته، كسرت بيه، خربت اسره كاملة يجوز بسببي. شوف فد شغله صغار بس ذني يلتمن يخربن علي الاول والتالي.